وصلة شحن Type C وشاحن 20 واط سريع و power bank 10000 fast وبس ب7.5 دولار. واي ساعة smart مع سبع كاساتك وبس ب4 دولار. ايه، وين هالحكي؟ نحن عن شركة مولدي، تواصلوا معنا وخبرونا انه عم بيعوا المفرق بسعر الجملة وبدهم ايانا نحكي لكم عنه. عندهم تشكيلة كبيرة وواسعة من كل انواع الكفرات، وعم بيعوا السيليكون بنص دولار والكفر الثقيل بدولار. ولزقة شاشة لكل أنواع الموبايلات وسعرها بس نص دولار. وعلاقة موبايل بكل الألوان وبس بنص دولار. واي headphone بس بدولارين. وترند هالشتوية رح يكون headphone بسماعات free. شركة مولدي هي وكيل لتابات اوتيتو، لهيك حيبيعوا تابات الأطفال بكل أنواعها بس ب 27 دولار، وتابات طلاب الجامعة رح يبلش سعرها من 49 دولار. وسكوتر شاومي رح يبيعوها بس ب 215 دولار. استشوار ترند المغناطيس كمان موجود عندهم وعم بيبيعوه ب 8 دولار، اما السشوار بعادي بس ب 4 دولار. واي قطعة كهربائية من مستلزمات العناية بالشعر رح تاخذي معهم هدية لابوبو او مبخرة. واي ليس بس ب4.5 دولار، فرشاية ليس للشعر بتشتغل على الشحن وبس ب6 دولار، وفرشاية الشعر بس ب5 دولار. وال brand اللي عم تصنعه شركة ميلودي هو ماركة إليت، وأي غرض منه رح تشتروه بسعر الجملة ومكفول. وعندهم سبيكرات بكل استطاعاتها وأسعارهم عم تبلش من 30 دولار. والضوء الترند اللي بيتركب على الموبايل سعره ببلش بس من 1.5 دولار. وجايبين جهاز لسيارتكم اسمه جهاز الطوارئ، تعالوا احكي لكم عنه. هذا الجهاز فيكم تشبوا سيارتكم منه او تنفخوا دولابها او تشحنوا موبايلكم. ولا تعرفوا شو سعر هذا الجهاز؟ حطوا لي نقطة. والستيكرات للموبايل او اللابتوب والثلاثة رح تاخذوهم بس بدولار. وكفرات حماية لتابات الأطفال، يعني إذا بزتوهم من الطابق السادس ما رح يصير له شيء ال tab. وشركة مولدي إلها فرعين، فرع بالطابق الأرضي وفرع بالطابق الأول ببرج دمشق. وهي عروض الأسعار عن شركة مولدي رح يكون مدتها أسبوع من تاريخ اليوم.